Bonsoir mes amis, السلام عليكم. On est toujours le 2 donc, août 2022 و في l'expression تاع اليوم il y a un article يهدر على la bureaucratie. نهضروا على الرشوه، هاي نهضروا على تشيبا، parce que le but تاع la bureaucratie, c'est quoi? فيها زوج حوايج، فيها تاع laisser-aller، الناس ما تحبش تخدم، وفيها تاع الرشوه، ادهن السيد يسير، اعطيني نخدم لك، ما تعطينيش ما نخدملكش. Au vu et au su في الاداره، في ال guichet، في الاخر. Donc alors le journal يهدر comment couper la tête de l'hydre, c'est-à-dire هذا ال monstre هذا اللي راهو ماكل البلاد. صح، بلادنا ماكلها سرطان، la bureaucratie وهذه تشيبا ولا سرطان. والرئيس تبون، quand un journaliste lui a posé la question، قال له دخلت في الدم، في الاهداف تاع الناس، 30 سنه، 50 سنه، كل واحد ولا يحسب هو le responsable. و le président عطالو معلومات على الطيارات، هيك l'hôtesse، ديك la responsable تاع Algérie 3 اللي ما حبش تركب الناس، قالت لهم والله في الطياره تروح فارغه وواحد ما يركب فيكم، وراحت الطياره فارغه. Bon، على بالناش واش داروا لها هذيك. ما انا je réponds للرئيس و je réponds للشعب الجزائري، كيفاش بلاد كيما تاعنا، بلاد l'Algérie، un pays وين la police تخدم، la gendarmerie تخدم، la sécurité militaire تخدم، ومازلنا ما قدرناش نتغلبوا على الاداره، على البيروقراطيه. كيفاش نتغلبوا على البيروقراطيه؟ هاو كتب comment couper la tête de l'hydre. حاجه سهله. اليوم روح dans n'importe quelle administration، تلقى les agents ما يخافوش من الشيف تاعهم. ها هو ال problème، ال chef تاعهم ماهوش واقف، ما شاء الله راهو في كاش بيرو. كون جا واقف وين كاين الخدمه مع الشعب، هو واقف en tant que chef ويسمع الناس واش يهضروا ويشوف الخدامه كيفاش يخدموا، يدخلوا يعيط l'agent هذاك، وبصح يكون عنده le pouvoir de sanctionner. هذا ما عندناش. لازم ندير rapport و l'agent يدير rapport، ومن بعد تطلع لل chef de département، ال chef département يبعثها لل directeur، ال directeur بعد يجيو صحاب ال syndicat. Mais comment voulez-vous que un responsable يقدر ي sanctionner خدام اللي refuser يمد ورقه لواحد؟ ما يقدرش. كون ما يكونش انسان واعر وما يخافش ويخدم يلعب الدور تاعو، واقف لها بقرة قرة ينقاف. هذه الاولى، هذه بين العمال dans le cadre administratif. كاين حاجه اخرى ولا dans tous les ministères نسمعوا غير l'inspecteur général، l'inspecteur général، l'inspecteur général، او ال ministre اللي l'a nommé l'inspecteur général. قاعدين les inspections يديو في الدراهم، و les inspections ولاو حاجه وين يكاسيو فيها الناس. كي واحد ينحيوه يقول له وين ميتيو، وين دير؟ يقولوا ديروا في l'inspection. وقاعدين يخدموا في البيراوات، alors les inspections, d'où le nom تاعهم, c'est quoi l'inspection? C'est inspecter. خرجوا برا، يروحوا الادارات، يروحوا d'une manière inopinée، ما يبانوش، ويقعدوا يدخلوا مع الشعب هو ي demander carte، يروح ي demander carte، هو يقولوا جيت نخدموا على الكارت هكا، ويشوف la réaction تاع l'agent. Comment voulez-vous? Lutter contre la bureaucratie en restant dans la bureaucratie. هذه l'inspection, les inspections كاع, les inspecteurs قاعدين في البيراوات ويقول لك يا اخي نخدموا على la bureaucratie. زيد, troisième solution, c'est la meilleure, c'est de lâcher les services de sécurité, police, gendarmerie, la sécurité militaire, la chasse aux corrompus. La chasse aux corrompus. كيفاش؟ ياك شفنا احنا رانا نشوفوا وين تروحوا تشوفوها هذه الناس مديره la chaîne ويستنى باش يدير كارط ولا يعقب يدير كاش حاجه، يجي واحد من هنا يجيب يعقب واحد ويخدم له كوار. Les inspecteurs تاع la police ولا la gendarmerie ولا sécurité يكونوا واقفين ويعسوا ويروحوا ils prennent en flagrant délit هذاك يديه، هذاك اللي دارت جوز ال dossier جوزو باش يخدم له الكارت، يقول له فاميلتي، يقول له non، ما عندكش droit فاميلتي، non, on n'a pas la preuve بلي مد الدراهم. يا اخي بصح non، وعلاه درتها؟ C'est une faute professionnelle يعقب عليها la commission de discipline et il est sanctionné, soit rétrogradé. C'est comme ça. Sinon, ما نخرجوش parce que الناس ولاو ما يخافوش. Il n'y a pas d'inspection. ما كانش. Ni par le responsable local اللي تاع الإدارة هذيك ما كانش، أو في البيرو، في ال climatiseur، في الميكرو قاعد، والشاف تاعهم direct ما كانش مخليهم يخدموا، يخرجوا يدخلوا كيما يحبوا، يروحوا يشربوا قهوة، يولي رايحين داير. Avant يا جماعة وقت بومدين، أنا نفخر بوقت بومدين، نفخر به. أنا كان الراجل زعيم فحل، كان الناس كي يخدموا في الإدارة ما قبل يخرج ما يحبوا يخرجوا يروحوا يشربوا قهوة، لازم له bon de sortie، sinon في الباب كاين l'agent يقول ما تخرجش وقت الخدمة، وتروح انت تجيب مع الشاب تاعك un bon de sortie اللي حاب يسمي لك responsable. Et les bons de sortie راهم comptabilisés في ال dossier تاعك، شحال نختار خرج في السمانه، شحال ديت. C'est comme ça. هذاك ولات كوري الاداره، يخرجوا لي راهم يخدموا في ال guichet، يحبسوا الخدمه ولا راس قهوه ويروحوا برا القهوه، يقعدوا يشربوا قهوه ويحضروا، ومن بعد يلحقوهم الناس للقهوه. Je les ai vus انا يلحقوهم الناس ويعطيو الورق، يقولوا من بعد ارواح لي. رانا نشوفوا العجب في الادارات اللي ما عندهمش معرفه مساك comment راهم يسوفريو، pas toutes les administrations. زيد كاين حاجه مليحه، il faut mettre les femmes يخدموا في الادارات مع الناس، البنات معاهم الخدمه تمشي، يخدموا ما يخرجوا ما والو يخدموا. هاد les jeunes هادو تاع دوكا هادو غير طيشها la poubelle انا نقول. Ou alors il faut le bâton. Tant qu'il n'y a pas le bâton, والله ما نسقموها. ولا يهدر مانيش عارف شكون يهدر، ال président de la République اللي يهدر على la bureaucratie، président de la République lui-même. اهلا، السلام عليكم.